ورحمة الله وبركاته. كنقدم لكم الباغيط او الكومير المنزلي. كيجي رائع بزاف في المذاق، كيجي بحالو بحال ديال المحلات، والمكونات بسيطة فيه، وحتى الطريقة سهلة بزاف. شاهدوا معايا الفيديو وغتشوفوا الطريقة والمكونات. عندي 500 غرام من الدقيق الابيض. بالنسبه للدقيق كان متوفر عندكم، الا كان متوفر عندكم الدقيق الخاص بالحلويات او ما كانش كتعملوا الدقيق العادي اللي كنعملوه في الخبز، فحال اللي متوفر عندكم عملوه. 2 معالق ديال سكر سنيده كنعملوها باش يتحمر لينا. معلقه صغيره من الملح، ملعقه صغيره من الخميره الفوريه. ما متوفراش عندي الخميره ديال الخبز، كان متوفره عندكم عملوا الخميره ديال الخبز. ربع معلقه صغيره من خميره الحلويات بيكنج باودر. غنضيف الان سنيده وغنضيف الملح والخميره. غنعمل الماء دافي باش نخلط، باش نجمع العجين. دابا ملي جمعتها كيف كتشوفوا العجينه خليتها هكا جاريه. الان غنعملها في سطح الارض وغندلكها مزيان. كدلكوها مزيان باش تجينا العجينه زوينه وتجينا مفشفشه. ماشي مشكل الا كانت العجينه بحال هكا جاريه، راه ما حدكم كدلكو وما حد العجينه كتجمع، ما كتبقاش بحال هكا جاريه. تعجن مزيان، تدلك مزيان. كيف كتشوفوا دابا انا عجنتها، ها هي العجينه كيف كتولي كتعجن مزيان. كيف كتشوفوا كتعجن وكتلك مزيان، ما كتقطع لينا ما والو. قد ما خليتوا العجينه جاريه ودلكتوها مزيان راه كتجي العجينه زوينه وكتجي مفشفشه. الان غناخذ اناء غنعمل فيه، غنضيف فيه الزيت، غندهنها باش ما تلصقش ليا، وغنحط فيه العجينه وغنغطيها ونخليها حتى تخمر ويتضاعف الحجم ديالها. غنخليها يتضاعف الحجم ديالها مزيان على 2 مرات، ومن بعد عاد غنكمل. الان غنخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها. دابا ملي تنفخت لينا كيف كتشوفوا غنزول الغطاء. شوفوا خمرت مزيان كيف قلت لكم، تضاعف الحجم ديالها. الان غنزولها من الاناء باش نخرج الهواء كله. وغنحطها هنا وغنخرج الهواء كله يخرج ليا كيف كتشوفوا. غنعملها على هذا الشكل، من بعد غنقطعها قطع متساويين. كان عندكم الميزان عبروها بالميزان، ما كانش عندكم راه كتعملوا القطع عينكم ميزانكم، كتساويوهم على قد العين ديالكم، كتعملوهم متساويين.
نحطهم من بعد نقادهم بشويه الدقيق وغنقادهم نكورهم نقادهم. كيف كتشوفوا نقادهم متساويين. نقرصهم هذاك الساعه ونشوف على عيني اللي بانت ليا كبيره راني غنقادها مع الاخرى، نقص منها ونقادها مع الاخرى. كيف قلت لكم كان عندكم الميزان راه كتعبروا به. كيف كتشوفوا انا كورتهم دابا متساويين قياس واحد. غنرش الان الدقيق في هذا المكان وغنحطها فوق منه باش ما تلصقش ليا، وغنرش الدقيق وغنضربها بالمدلك. بغيتو تعملوا غير يديكم بحال المدلك بحال يديكم. شوفوا نتوما كيبقى الاختيار ديالكم. كنضربوها بالمدلك على هذه الطريقه. الان كيف كتشوفوا هاهي نزيدش نضرب شويه في الطول في العرض عفوا. من بعد غنتنيها هكا كيف كتشوفوا وغنعمل الايد ديالي نسدها على هذه الطريقه هكا. كيف كتشوفوا كنتني عاوتاني التنيه الثانيه هكا. كنعاود عاوتاني نعمل الايد ديالي هكا وكنسدها كيف كتشوفوا. كنعاود عاوتاني اللويه اخرى عاوتاني كنعمل الايد ديالي وكنسد بها كيف كتشوفوا. كنبقى غادا على نفس الطريقه صافي حتى كنكمل. كيف كتشوفوا كندقيق باش ما يلصقش ليا. والان كنسد هاد الجوانب كنسد الجنب الاخر كيف كتشوفوا كنسدو صافي وكنوضعو هكا حتى كنكمل العجين الاخر. هذا كنرجع ليه ونكملو. كنحطو كناخد العجين الاخر كنرش الدقيق وكنعمل نفس الشكل اللي عملت في الاول. كنضربو بالمدلك كنتنيها التنيه الاولى كيف كتشوفوا. كنعمل الايد ديالي وكنسدها بهذه الطريقه باش تسد ليا. كنزيد عاوتاني التنيه الثانيه كنعمل نفس الشيء كنسدها وعاوتاني كندورها وكنبقى غادا نفس الطريقه. كندور وكنسد بيدي كيف كتشوفوا. جيت لهاد الجنب هذا وسديت. كنبقى غادا عاوتاني كندور
وانا كندور وانا كنسد، انا كندور وانا كنسد. صافي حتى كنكملو. غنكمل هذاك الساعه نحطو. الان ملي كملتهم وتنيتهم كلهم كنرش الدقيق وكنبدا ندير ليهم بحال هكا على هاد الطريقه، وكنجي من الجناب وكنبقى نرقق اكثر كيف كتشوفوا بحال هكا. كنبقى هذا هكا صافي بحال هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا، بحال هاد الطريقه هذه حتى كيرقاقوا شويه ما كيبقاوش غلاض، وكنجيو هنا من الجناب وكنبقاو نلويو على هاد الشكل. ناخذ اللاطه ودرت فيها ورق الطبخ وغنحطها في اللاطه كيف كتشوفوا حطيتها في اللاطه. والان غنخليها وغنكمل الاخرين. كنرش الطحين وكناخذ وحده وكنبقى نلويها كيف قلت لكم وكيف وريتكم. كنجي هنا من الجناب وكنبقى نلوي، كنعاود عاوتاني وكنبقى نلوي هنا في الجناب حتى كنوصل للشكل اللي بغيتو، باش ما تجيش لينا غلاط بزاف. على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا كيجيو هكا كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا. كنبقاو نكورو كنبقاو نلويو على هذا الشكل، وكنجي من الجناب وكنكثر اللويات على هذا الشكل كيف هكا. ناخذ اللاطه وغنحط فيها هذه اللي صوبت دابا غنحطها فوق اللاطه وغنبعدهم على بعضياتهم، حيت ملي غنرميهم في الفرن راه غيتنفخوا ليا، وإلا قربتهم من بعضياتهم راكم عارفين غيتلاصقوا. من الاحسن بعدوهم على بعضياتهم. نكمل الاخرى غنغطيهم وغنخليهم حتى يتضاعف الحجم ديالهم يخمروا، ومن بعد نكملوا. دابا ملي خليتهم خمروا على راحتهم وتضاعف الحجم ديالهم كيف كتشوفوا، غناخذ الدقيق وغنرشو من الفوق بالدقيق، كيبقى اختياري. الان ملي رشيت الدقيق وكملت غناخذ شفره وكنقطعها على هذا الشكل هكا، وكنجي عاوتاني في هذا المكان وكنقطع عاوتاني هكا. كنبقى غادا كنجي للاخرى حتى هي وكنهبط هكا وكنقطع وكنبقى غادا على هاد الطريقه. كيف كتشوفوا ملي كملت التقطاع دابا ملي كملتهم غنرميهم في الفرن العادي. غنشعلو من التحت وغنخليهم حتى كيتحمروا، من بعد كنشعلو من الفوق ويتحمروا لينا من الفوق على النار تكون قليله تكون مهيله. الا كان الفرن الكهربائي كنعملو درجه الحراره على 180 درجه وكنشعلوه حتى هو من التحت حتى كيتحمر لينا من التحت، عاد كنشعلو النار من الفوق. الشكل الاخير ديال الباغيت او الكومير كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي مقرمش وكيجي رائع. سمعوا كيف كتسمعوا التقرميشه، كيجي زوين بزاف. نقطعوه كيف كتشوفوا من الداخل كيجي رائع وكيجي رطب كيف كتشوفوا كيفاش كيجي من الوسط، كيجي رائع وكيجي مفشفش، كيجي كله مخرج وكيجي رطب، كيجي رائع. متاكده اذا جربتوه غيعجبكم وغتستغنيو على الباغيت او الكومير ديال المحلات. نقطعوه من الوسط
كيف كتشوفوا تماما بحال المحلات او احسن. كيف كتشوفوا الشكل ديالو من الوسط رائع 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 بزاف ورطب. متاكده اذا جربتوه غيعجبكم. وكيف شفتوا بعينكم ما فيهش مكونات اللي كتار، مكونات بسيطه جدا وحتى الطريقه سهله بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتعملوا الاشتراك في القناه والجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم.